الان نمشي هكذا باش تجينا كامل كيف كيف. دوك هنا نديرو les pépites de chocolat كامل من الفوق. هذه اختيارية، كل واحد اللي يحب يدير اللي يحب ما يديرش، ولكن تزيد في البنه. هاي الكيكه تاعنا جاهزة الان. دوك واش ندير انا؟ نروح نحطها فوق النار، نار قليله جدا، لازم تكون نار هادئة مليح، ونخلوها طيب حوالي بين نص ساعة الى 40 دقيقة. نغطوها بطبيعة الحال.